السلام عليكم ورحمة الله. كاينين بعض النوع ديال البشر اللي كيبقى دائما يعاود في شي هضرة ولا يعاود في شي كلمة، هو أصلا ما عارفش المعنى أو الأصل ديال ديك الكلمة. وصراحة تذكرت واحد الطريفة من الطرائف اللي رواها التاريخ. قال لك هذا واحد الراجل جا عند الإمام الإشبيلي، قلبوا على شكون هو الإمام الإشبيلي بلا ما نفسر شكون هو، باش يسولوا واحد السؤال ما يسولوه غير شي واحد هبيل ولا مستهبل كما كيقولوا. والسؤال قال ليه شنو هو الكموج؟ الإشبيلي جاوبو بسؤال آخر، قال ليه فين قريتي هاد الكموج؟ الراجل قال ليه قريت في قول امرؤ القيس وليل كموج البحر أرخى سدوله. الإشبيلي شاف فيه وجاوبه بنبرة جادة، قال ليه الكموج دابة تقرأ ولا تفهم. وصراحة الكموج كاين في حياتنا بزاف ديال الناس اللي كموج نيت، يعني يقرؤون ولا يفهمون، ومنهم عدد. وكاين بعض النوع يدعي العلم هو بعيد عن العلم سنوات ضوئية. وهاد الحاجة هادي صراحة أنا بقيت كنفكر فيها، لأنه بعض النوع ديال الناس كيبقى دائما أنه يتبجح بشيء ويتبجح بمعرفة شيء ويتبجح بشواهد ويتبجح بكذا وكذا وكذا، ولكن ملي كتدخل معاه أرضية النقاش كتلقاه ضعيف الشخصية، ضعيف المعرفة، ضعيف المصادر، وكتحد ليه من الآخر. لهذا الإنسان قبل ما يقول شي حاجة يعرف الأصل ديالها ويعرف المصدر، هذا باش يناقش، ماشي يناقش بحال الكموج، الدابة التي تقرأ ولا تفهم.